لا لا، الجو مش طبيعي. طب حلو قوي الجردل ده، اغسل فيه رجلي. بس انا اسيبه ينضف في الميه دي وامشي انا شويه كده، قبل ما ينضف اجي اخده وامشي. انا لسه من النوم، حط ميه للكلاب. بس كده يا عم، انا هقرب حاطين الشبشب في المايه بتاعت الكلاب. ايه ده، فين الشبشب؟ بليا، ما ليش الشبشب هنا؟ انا عارف يا ازاي يا ابني، كنت بغسله والله هنا. هكون مين اللي خده يعني؟ تستاهل احسن، لو معفن تاني كل ما يبقى معفن كل ما اوريه.